يا هلا فيكم من جديد. أخطرت هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات عدد من الجهات الرسمية بتعرض مواقعها الإلكترونية لنحو 1600 محاولة اختراق خلال الفترة الماضية. الهيئة أوضحت أنها نبهت تلك الجهات عبر خدمة الإنذار والبلاغات المبكرة ونظام إدارة المخاطر. راح نتكلم عن الموضوع هذا، لكن خلونا في البداية نتابع هذا التقرير، بعد ذلك نبدأ بالنقاش. هددت منظمة أنونيموس للهاكرز بشن هجمات إلكترونية على المواقع السعودية، وحددت المنظمة جميع المواقع التي تنوي اختراقها عبر حسابها مثل وزارة العدل ووزارة الخدمة المدنية والخطوط السعودية ووزارة العمل وكثير من المواقع الحكومية الأخرى. بينما قلل عدد من الخبراء في مجال أمن المعلومات والهاكرز لصحيفة الحياة قيام عدد من منظمات الهاكرز بشن هجمات على المواقع الحكومية السعودية آخراً، موضحين أن تلك الاختراقات لم تصل إلى المعلومات السرية في تلك المواقع الحكومية، واعتبروها في سياق الإثارة الإعلامية ولا تصل إلى خسائر المعلومات الخاصة، إذ كانت فقط لمزودي خدمات الإنترنت. هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات قد أرسلت 1595 بلاغا تحذيريا للجهات الرسمية المسجلة بياناتها في خدمة الإنذار والبلاغات المبكرة ونظام إدارة المخاطر، وتضمنت البلاغات تنبيهات عن محاولة اختراق لمواقع تلك الجهات. وأوضحت الهيئة أنها قامت خلال الأشهر الماضية بالاستجابة ل 56 حادث هجوم إلكتروني واسع استهدفت جهات حساسة وحكومية أو خاصة بالمملكة. الجدير بالذكر أن الهاكرز في السعودية وحسب معلومات صحفية قد اخترق ما يقارب 20 موقعا حكوميا. للحديث أكثر حول هذا الموضوع ينضم معنا في الاستديو الخبير التقني ومؤسس تك بيلز الأستاذ فيصل السيف، كذلك ينضم معنا المهندس سعيد باوزير المختص في أمن وتقنية المعلومات، وينضم معنا الآن المتحدث الرسمي باسم هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات الدكتور فايز الحبيل. دكتور فايز، حياك الله معنا. يا هلا وسهلا، حياك الله. الدكتور الله يحييك. انتم ذكرتم في هيئة الاتصالات انكم صديتم اكثر من 56 هجمة الكترونية حاولت انها تستهدف جهات حساسة في المملكة. السؤال، من اين كان مصدر هالهجمات وكيف كان تعامل الجهات الحكومية معاكم من خلال الانذار المبكر اللي تكلمتم عنه في الخبر؟ اولا شكرا على اطلالتكم على هالموضوع تحديدا. الهيئة في دورها زي ما يقولوا التوعوي والرقابي من خلال المركز الوطني لأمن المعلومات تعمل بوقت يعني بوقت مستمر ل أو بمعنى آخر رصد ومراقبة ما يحدث حول المملكة أو على مستوى العالم من أمور تتعلق بثغرات أمنية أو هجوم إلكتروني أو أي شيء يؤثر أو يضر بالأمن الإلكتروني. دور المركز في الهيئة إذا لعلي يسلط الضوء عليه، لعلي يعطيك تصور كامل عن الموضوع، هو الرصد والمراقبة لكل ما يدور حول في العالم إجمالا. بعد الرصد والمراقبة يتم التحذير من الهاكرز او الثغرة الأمنية من خلال وحدات ومراكز الأمن المعلومات في كل جهة حكومية لاتخاذ الإجراءات اللازمة، إضافة إلى مساعدة تلك مراكز المعلومات أو وحدة أمن المعلومات في تلك الجهات الحكومية للتعامل مع هالمتغيرات من خلال سواء كان ثغرة أمنية أو كان بمعنى آخر هجوم إلكتروني. لما قلت 56 احنا يوميا نتعامل مع مئات يعني خلينا نقول لك الرسائل أو البلاغات، ولكن تؤخذ
آلية معينة بحيث أن كل الجهات ذات العلاقة في مراكز وحدة أمن المعلومات والتجهيزات الحكومية تكون عندها تصور عن الحالة نفسها، الآلية التي تستطيع من خلالها التعامل معها بهدف إيجاد بيئة إلكترونية صحية في المملكة، إضافة إلى دكتور سم الله عدوك. طيب بس خليني بسألك يا دكتور عشان يعني نكون أكثر دقة في تناولنا الموضوع. يعني احنا نعرف اننا في حالة حرب، والله ينصر جنودنا على الأعداء. آمين. ويحفظ بلادنا، ونعرف انه نوع من انواع الحروب هي ما يسمى بالحرب الإلكترونية، وهناك ما يطلق كذلك مفهوم الأمن السيبراني. خليني أتكلم أنه حتى كان في موقع شباب يمكن يعلموني يصححون لي ماب هاكس أو كذا يوضح لك حجم محاولة الاختراق للمواقع، ولو طلعنا عليه يعطيك زي الخريطة، يوضح أنه في كمية هجوم كبيرة ومهولة على مواقع كثيرة في السعودية، يعني درجة يمكن احنا صرنا يعني نصنف من أعلى الدول المستهدفة في الوقت الحالي. وهذا يدعونا تساؤل، وين دوركم هيئة اتصالات في هالموضوع؟ هل دوركم بس يعني تنبيه ودوركم بس مثلا توعية يا جماعة انتبهوا، ولا لا لازم يكون عندنا جهود أكبر في التصدي لهالهجمات الإلكترونية؟ لذلك المركز الوطني لأمن المعلومات هذا جزء من الأكشن المتخذ في سبيل مواجهة مثل هالمتغيرات أو هالمستجدات في العالم. اليوم أنت تتعامل مع عالم متغير سريع، ما بين ما أقول لك الساعة وساعة، ما بين دقيقة ودقيقة متغيرات كثيرة. ولا تستغرب الهجوم اللي يكون على المملكة طبعا، ولا يستغرب. يعني انت لما انت قلت قبل شوي احنا نواجه حروب، لا حروب على الارض وحروب صحيح. بالهواء. هذه نقطة مهمة جدا. الهيئة في دورها اللي تقوم فيه هي دور زي ما يقولوا مش استرشاد بمعنى استرشاد، هي قراءة او تتبع مثل هالهجوم والصد في مراحلها الأولية. أنت تتعامل مع أشخاص أو خلينا نقول لك بمعنى آخر اللي هم غير معروفين، تتعامل مع مبهمين، ناس عالم افتراضي. طيب دكتور مصدر أكثر الهجمات من وين؟ الحقيقة عندنا الهجمات من عدة دول ومن عدة أماكن، أقدر أحددها لك بالضبط الآن، لأن عندنا لو كان في اتصال أو قبل هالشيء كان زودتك بتفاصيل كاملة عن هالموضوع. بس بشكل عام احنا نتعامل مع دولة، نتعامل مع دولة معينة بحد ذاتها. ما قلت تتعامل مع دولة، أنا ما قلت تتعامل مع دولة، لكن أتوقع المفترض نكون حاضر على إجابة هالسؤال بالنسبة لك، كونك أنت يعني في الهيئة ونبهتم الجهات الحكومية للحذر. أكيد عارف من وين مصدر أكثر الهجمات. احنا عندنا على فكره، يعني احنا عندنا تصور كامل لما يحدث من هالعالم الافتراضي، لا اقول ان والله احنا قد تكون هاللحظه هذه فيه جاي مسج او تحذير او تنبيه بهالشيء، فبالتالي انت جالس تتابع عالم افتراضي بين لحظة وأخرى. بس عالم افتراضي التقنية الحديث مفترض تعرف من وين جاية مصادر أكثر الهجمات، وبالتالي هي معروفة ومتابعة ومرصودة. ولكن اليوم يطلع لك واحد من أمريكا في نفس اللحظة، نفس الهاكر يطلع لك من دولة ثانية، فأنت جالس تتابع التغيرات. أنت اليوم لما تتعامل مع التقنية أو التكنولوجيا تتعامل مش من موقع محدد أو دولة محددة. أنا يمكن أكون في أمريكا والهاكر مثلا أو الاختراق بيجيني من دولة أخرى. طيب شكرا لك دكتور فايز الحبيل، المتحدث الرسمي باسم هيئة اتصالات وتقنية المعلومات. فيصل، أبي تعليقك على كلام الدكتور وحول هالموضوع الحقيقة ومدى خطورته. جميل. ويعني وأهمية أن ننتبه لخطورة مثل الموضوع. ممتاز. الحين في جانب احنا طرحناه مع الهيئة، يوم انت ذكرت الهيئة نفسها انه دور الهيئة ومسؤولية الهيئة. الهيئة لها دور ولها مكانة تسويها في أمن المعلومات، ولكن الدور الأكبر اللي موجود وهذا شيء عالمي هو على الأفراد نفسهم والناس اللي خلف نقاط الأجهزة. أي جهاز إلكتروني موجود أنت في محمل مسؤولية موجود. هذه النقطة بنقدر نفسر فيها ونتكلم فيها أكثر. ولكن نقطة ثانية، مصدر الهجمات ما حد يقدر يجيب لك مصدر الهجمات الحقيقي. كون أكثر الهاكرز وأكثر الناس اللي موجودين يحاولوا يسووا مسألة السايبر وار، الحرب الإلكترونية، يستخدموا الماسكينج، الأقنعة، بحيث أنه أنا أمثل نفسي في دولة ثانية والدولة الثانية أبدأ أنشئ منها
الحرب الالكترونيه او الهجمات حقت الاختراق او الدي ان اس بينجز ولا اي حاجه زي كذا لها علاقه في الهجمات، فانا اقدر اخلي الجهاز اللي انا ههجم عليه يحسبني من دوله ثانيه. فهذه احد وسائل تخفيه انهم نفس الهاكرز يخفون نفسهم، فبطبيعه الحال ما حيجيك من مصدر اللي هو فيه على دولتك على طول يسوي هجمات، لازم يتخذ مكان او مكانين، وبعض الاحيان تستمر الى 6 7 10 اماكن كلها اقنعه. والنقطة الأساسية هذه ساعتها اللي يبغى لها تقصي عشان تعرف من وين جت النقطة الأساسية، ومو أي شخص، حتى هيئة الاتصالات ما تقدر هي تعرف الشيء ذا. والهكر لا جاء عن طريق منفذ هيئة الاتصالات، في البداية ما هو بهكر، ما هو بلابس طاقية مكتوب عليها أنا هكر ويدخل عن طريق الهيئة، هو شخص طبيعي قاعد يستخدم من المعلومات. بعض الاي بيز وبعض الأرقام الإلكترونية تعرف بأنها مشبوهة، تعرف بأن وراها أو نفس نقدر نقول طبيعة الهجمة تعرف وتكشف، يمكن هيئة الاتصالات تقدر تصدى لها. أما غير كذا لما يكون لا الهجمة أكبر من كذا، مخفية مضبطة، ونفس الأفراد هم سبب الهجمة. الأفراد إحنا موجودين، إحنا أكثر الأحيان إحنا سبب الهجمات الإلكترونية أكثر من كون هيئة الاتصالات هي الموجودة. كيف عدم الاحتراز مثلا؟ عدم الاحتراز، استخدام النسخ المشبوهة، عدم الاستخدام للنسخ الأصلية، عدم الترقية الأولية للأجهزة. على سبيل المثال مؤخرا لما طلعت الثغرة اللي موجودة في بعض التطبيقات في الآيفون نفسه، في نفس الجوالات الذكية من نظام الاي او اس، الشركة نفسها المعروفة، فكلنا حسبنا أن هذا من أقوى الأنظمة، هو بالفعل نظام قوي، ولكن بالفعل توجد ثغرات، والثغره ذي ما اكتشفت في التطبيقات اللي موجوده الا بعد سنه سنتين. اي واحد عنده هالتطبيق يقدر الناس يدخلوا عنده ياخذوا الثغرات. فهي احنا ايش نقدر نسوي وكيف نقدر نخلي نفسنا محدثين نظاميا ومعلوماتيا، والانظمه حقتنا جاهزه للتصدي وجاهزه للتعامل مع المعلومه. للاسف احنا تبنينا التقنيه بشكل كبير، ولكن ما تبنينا التعامل معها بشكل امن. جميل. طيب خليني سعيد اسالك يعني في جزئيه مهمه، يعني هل صحيح انه من الصعب اختراق المواقع الحكوميه؟ يعني بحيث انه قد يخترق موقع مزود الخدمه، وفي نفس الوقت يمكن نذكر الاختراق اللي صار لموقع وزارة الخارجية. الاختراق من الصعب ولكن غير مستحيل. في إمكانية للاختراق مهما كانت قوة التقنية المستخدمة لديك. الثغرات موجودة، قد تستخدم، يعني ممكن الثغرة توصلك في المنشأة تبعك أو المنظمة من خلال شخص، يعني حتى لو كان يعني صار في سبند وانفيسمنت، استثمار على جانب التوعية الأمنية، فممكن شخص يدخل لك USB على اي جهاز وينقل لك برامج خبيثه ومالوير، هذا المالوير يسبب لك في نقل بياناتك كلها عبر الشبكه الى سيرفرات خارجيه، سواء تكون داخل سيرفرات خارج السعوديه في اي دوله كانت. وحتى عمليه نقل البيانات هذه تتم من خلال انكريبتد تنل، يعني تنل مشفره يتم فيها ارسال البيانات بكل الجماعه بالهم طويل. يرسل لك اياها حتى انت لو جيت تسوي مونيتورنج يبان عندك في الشارت انه لا البيانات طالع عندك نظاميه، لانه ما عنده مشكله يحصل على بياناتك مو في سنه، في 3 سنين بس حتطلع. فلا بد من وجود احترازات امنيه، وجود كوادر مؤهله. الجماعه في هيئه الاتصالات وتقنيه المعلومات عن طريق المركز الوطني الارشادي لامن المعلومات سيرت يوجهون خدمه الانذار المبكر، الاجراءات الاحترازيه، الاجراءات المفروض اتخاذها، المينيمم ريكوايرمنت لاي منشاه او منظمه، اتباع هذه الاشياء الاجراءات والاحترازات يخفف ويساعد العاملين، يخفف من الهجمات ويساعد العاملين في مجال امن المعلومات في المنظمات انهم يتحاشون او انهم يوجدوا حلول جدا سريعه للهجمات. طيب فيصل خليني اسال، يعني خلينا نتكلم عن هالاختراقات وطبيعتها. يعني هل هي قد تكون منظمات خارجيه؟ او تكون مثلا مستخدمين هواة على سبيل المثال؟ يعني نعرف ناس مهنتهم الهاكينج اوكي، وتلقاه يتباهى في بهالموضوع. مضبوط، وصدقت انه يتباهى في هذا الموضوع. هذه هي الموضه الجديده في عالم الهاكرز، انه يقدر يتباهى في موضوع انه قدر يخترق المكان الفلاني وقدر يسوي المشكله الفلانيه في احد نقاط المعلومات اللي موجوده حول العالم. ولكن انتقلت في اخر تقريبا 5 سنوات حسب التقارير السنويه اللي تصدرها شركه سيمانتك حقت الخاصه في امن المعلومات ونسبه الهاكرز ونسبه الهجوم وما الهجوم، اثبتوا انه اخر 5 سنوات عمليه ازدياد الهجمات الإلكترونية منظمة بشكل دولي، ومنظمة بشكل تابع لدول نقدر نقول، بحيث أنه في دول بالذات بعض الدول الموجودة في آسيا تحرص على وجود
نقدر نقول يسموها سايبر وور فاسيلتيز، اقسام خاصه للحرب الالكترونيه، من خلالها هم يبادروا بالهجمات الالكترونيه للحصول على معلومات اطراف اخرى، للحصول على نقدر نقول وصول الى اهداف محدده خارج العالم. زي ما عرفنا انه كان في فتره اسمها حرب بارده، نعرف برضو الحين في حرب الكترونيه. الحرب الالكترونيه اقدر اجي وادخل السيرفرات حقتك واخذ المعلومات وامشي، واقدر اترك خلايا نائمه او نقدر نقول معلومات او برامج نائمه، البرامج النائمه افعلها متى ما انا بغيت. فالمساله اكبر من كذا بكثير. على سبيل المثال، وهذه نوضح مدى الخطوره، ومنها طبعا ما نبغى احنا نشغل الناس، ولكن لتوضيح مدى الخطوره. اذا قلنا انه في نظام تشغيلي موجود على هواتفنا، النظام هذا موحد في كل العالم وكل العالم يستخدم النظام هذا، سمعنا انه مثلا في نظام يشغله حوالي مليار شخص موجود او مليار جهاز موجود بهذا النظام. بكل بساطه اذا الشركه الام سيرفراتها الأساسية اخترقت ووضع معلومة صغيرة أو برنامج صغير كامل، البرنامج ده يقدر يوصل لهالمليار والمليار، بعدين في أي لحظة يصكوا، يخربوا، يحترقوا، يروحوا فيها، ضاعت المعلومات حقتهم. فالموضوع مش الحين احنا ايش الهدف اللي قاعد يصير في الحرب الالكترونيه، هو بعدين ايش حيصير في الحرب بس في هالفتره يمكن يعني يتردد الحديث عن موضوع الحرب الالكترونيه، كوننا يمكن نعيش في ظروف بالضبط. حرب، والله يحفظ امن بلادنا اللهم آمين وينصر جهودنا. فبالتالي حتى يمكن تكلمت عن ماب اوكي هاكس، او اللي يوضح يعني في كميه هجمات الكترونيه موجهه لنا. صدقت. خلينا نتكلم بكل صراحه. جميل. الحين ماب هاكس اساسا نوضح، ماب هاكس يبين لك الدوز اتاكس، الدوز اتاكس هي نوعيه من نفس الهجوم، هي عباره انك تاخذ سيرفر، تاجر السيرفر هذا او تاجر من الكمبيوترات الكبيره هذه اللي قوتها كبيره، فتقعد ترمي اشارات على الاماكن اللي فيها جدار حمايه الكتروني. فهي كثره الهجمات هذه حتبان عندك في نظام المراقبه، ولكن ما حتقدر يعني تسوي حاجه الا انك تحط الجدار حقك اقوى واسمك. فيس الهجمات موجوده، الهجمات هذه كثيره، بس بالفعل الشيء اللي مفروض عليه اشوفه كخطوات موجوده. يلا لك الحمد، دوله متقدمه بشكل تقني والكتروني بشكل جدا كبير. احنا حتى لو تكلمنا على امن البنوك، من اكثر وافضل انواع الامن اللي موجود عالميا، حتى انه نقطتين التامين اللي موجوده انك انت لا جيت تدخل على البنك بالنت، هذه ما هي موجوده في كثير من الدول. امريكا ما عندهم الموضوع هذا انه يجيك رساله توثيق عشان تدخل على حسابك. في اشياء كثيره كويسه، ولكن يبغى لنا اثنين حاجتين نتبناها. اول شيء يكون عندنا منظمه مخصصه لرد وردع الهجمات الالكترونيه، وبرضه الهجوم الالكتروني. ليش المضاد. لا؟ المضاد، الهجوم الالكتروني المضاد يبطل ويضاعف الامكانيات حقت الهجوم، فانت تحمي نفسك وتحمي المنشات اللي موجوده عندك. والهيئه الثانيه مسؤوله عن التحديث التلقائي لكل المؤسسات اللي موجوده في المملكه بشكل يومي، لانه التحديثات من اكثر الاشياء المهمه لما انت تبغى تحافظ على امن المعلومات. لانه الثغره تكتشف، الثغره موجوده سنوات، ولكن متى ما اكتشفت اصبحت مشكله. واكتشاف الثغرات يكون يوميا في اكثر الشركات. شركه اقتصادها هو الاكبر في امريكا حقت جوالات، اكتشف فيها ثغره قبل اسبوع اسبوعين، ودوبهم حتى اليوم نزل تحديث على نظام التشغيل للجوالات، وهذه يمكن عشان الناس تسوي التحديث كمان. التحديث حجمه اقل من ميجا بايت واحد، يعني ولا شيء، يعتبر اقل من ربع صوره. لا اللي عنده اي او اس يحدث. اي او اس، نظام اي او اس 9.0.2، امس كان .1، اليوم نزل تحديث .2. .2 هذا فقط كان في بعض البج فيكس، يقولوا لك بج فيكس اللي هي تصلح بعد الخلل، احيانا كثيره يكون ثغرات لازم تصلح. جميل. طيب سيد اخيرا، يعني كيف تقيم قاعده امن المعلومات لدى المؤسسات الحكوميه السعوديه؟ جيده، وفي تطور جدا ملحوظ، ومتابعه من القياده الحكيمه، ومتابعه من اكثر من جهه موجوده في البلد متخصصه في تقنيه المعلومات. في متابعه ورصد وتخطيط لامن المعلومات، آلية وسياسات واجراءات امن المعلومات بشكل كامل، الاحتياطات، الاجهزه والتكنولوجيا المفروض انها تكون عند الجهات الحكوميه، اليات الرصد، المتابعه بحيث انها تكون 24/7 ويكلي. اقيمها انها جيده جدا، وفي يعني حاليا في تطور جدا ملحوظ، في اهتمام القياده الرشيده. جميل. شكرا لكم، شكرا للاستاذ سعيد باوزير المختص في امن وتقنيه المعلومات، شكرا كذلك للاستاذ فيصل السيف الخبير التقني ومؤسس تك بيلز. ما زلنا معكم مشاهدينا الكرام، فاصل قصير وبعد الفاصل نعود لكم.